اللهم صل على محمد وآل محمد. شلونكم يا بنات؟ إن شاء الله كلكم بخير وصحة وسلامة. والله هذا الفيديو كلش قديم، بس أني لأن هواي صار لي ما منزلين القناة، مو زين واحد ما نزل بيها أصلا، ولا له خلق أنزل أي شي ولا سوى أي شي. والله بعد هالظروف هاي مال الهزات الأرضية، إن شاء الله يا رب بردا وسلام على أمة محمد وعلى المسلمين وعلى كل واحد، العدو والصديق شلون يقول، كلها خطية. والله حال الضيم حال، لا نومنا نوم ولا قاعدين قاعدة براحة ولا ماكلين أكل براحة، كله رعب والله العظيم. والحمد لله والشكر على كل حال، اللي يجي من رب العالمين نحمد الله ونشكره. هاي هي الحمد لله يا رب. هاي والله رحنا للمول، صورت هيك تصوير، كان البنات محتاجات شغلات فصورناهن، قلت خلنا نصور وياي شوية. وهمينا سوينا غدانا، يعني شي بسيط هم هسه تشوفوه. وهاي الالوان شقد حلوة مال البنات والله، والملابس فد الوان حلوة. هاي قبل ما شايفيها هيك ينزلون الوان، بس هسه شقد حلوة يا رب. كون يدومها على الوادم وتلبس البنيات والشباب والكل، والله العظيم كل الصعب والعالم كلها، يعني والله كل واهس ما إلها. شوفوا هاي الغراض اللي بالمول تخبل والله. صار له كومة، صار له بال15 يوم هيجي من صورنا، بس انا ما له خلق والله، لا له خلق انزل فيديو ولا له خلق اصور ولا له خلق اي شي. بس هي القناة مو زين عليها اذا واحد مثل يوقف من عته هواي. قلت حبيت اطلع هاي وياكم شوية، واحد همنا شلون يقول، يعني شوية يسولف يفضفض. والله هم وغم، الله لا يراوي البشر والله بحق محمد وآل محمد. والله الله يساعد هالعالم هاي اللي بالثلوج شو اسمه قاعدة، ولا بيوت ولا فشي ولا مكان تقعد بيه، والعالم الماتت والله العظيم كلش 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 كلش، يعني واحد يعني ضايج يعني متكئب والله، كآبة والله العظيم. والحمد لله والشكر على كل حال. هاي الغراض غير تخبل والله تخبل. وهاي شوفوها ظلوا ويا هذا الموديلات والاشياء الحلوة، جدر ضغط يخبل والله، والقلاصات والكوابة المواعين كلش كلش حلو، الشطلات ما شاء الله، يعني كل تخم يعني بوحدة. شوفوا شقد حلو الالوان والكاسات كلش حلوة، يعني في الشي والله كل واحد براحة بال ويأثث بيته من كل شي، يأثث مطبخه مو البيت، المطبخ كل هاي يجيبها شكل واحد، الله يخبل والله العظيم. والله احنا هنا قاعدين يعني ما يهلنا نشتري لنا حاجة، لأن واحد هو لا قاعد ولا مستقر، ما يدري بنفسه، يطلع يظل قاعد وين يروح، ظالين والله لا احنا طايرين ولا احنا حاطين. الحمد لله والشكر، ألف الحمد لله والشكر. شوف هاي الشموع تخبل، يعني ريحة مالتهن تخبل والله، عطر كلش حلوات والله. هو كان هذا متروس ترس، حتى استحي من يوم هم اصور، هم مرات ما يقبلون واحد يصور، بس هواي عالم واني بيناتهم، يعني كانت هواي ناس همين هنا. هاي الملابس شوفوها، انا هم جيت هنا والله صورتها كلها كلش حلوة، بس هذا تصوير سريع يعني. وابقوا ويا هذا الفيديو وشوفوا الموديلات مالته. بس هي والله كل صاير كل شي غالي، كل شي غالي، يعني أبسط الأشياء غالية، أبسط الأشياء غالية بيها، كل شي غالي، يعني خاصة هالوقت هذا، يعني كلش. بس أشياء حلوة يعني مرتبة. وهسه هاي هنا سوينا لكم اليوم فطيرة الفلافل، فطيرة الفلافل والله كلش طيبة. طبعا عجينة البيزة يعني عادي تسووها، شوية دجاج اللي يريد، اللي جبن، حسب تريدون تسووها. طبعا احنا سوينا وحدة دجاج وجبن، وسوينا 2 فلافل. هاي شوفوا فلافل، وياها همينا ذبينا خاشوقة خاشوقتين لحم، يعني دجاج وجبن، وسوينا بس صارت كلش طيبة، تخبل صارت. طبعا هاي انا سويناها مال نفر واحد، كنا يعني مو كلهم سوينا لهم، والباقي سوينا صمون. يعني هاي العجينة سويناها صمون وسوينا فلافل. كنا والله مشتاقين للفلافل والله، همينا كانوا بوقتها يعني اكو هنا شلون يعني بواكيت يبيعوها، فقلنا خلنا نجيبها، لازم تتنقع فد فترة هيك، فد ساعة نص ساعة، وبعدين تذبون عليها انتم تردون بهارات فشية كاملة، تذبون سودة. ذبيناها وياها خليناها، فصارت والله كلش طيبة وتخبل. وهسه تشوفوها. وإذا وصلتوا لهنا وعجبكم الفيديو لا تنسونا بال like، عن هالضيم هذا كله ونطالب بال like. والله العظيم ما لنا اي واهس والله العظيم، بس شو نسوي، شلون هي لازم الدنيا تمشي، وهو الله سبحانه وتعالى ما حد يعرف، هو تعددت الأسباب والموت واحد، ما حد يعرف بعد بأي وقت الله سبحانه وتعالى يموت. والحمد لله والشكر. شوفوا هاي الفطار صارت، همينا هاي حمص وطحينة وزلاطة وما أدري شي يسموها السوريين، همينا يعني باقي بلبن ولبلبي بطحينة ما أدري شنو، ومع ألف ألف سلامة و bye bye.